السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل احلى والذ ترند طلع وهتشوفيه في حياتك. هو ترند بسكوت كاس العالم. البسكوته على شكل كوره، حرفيا روعه. البسكوته طالعه ذهبي جولدن مقرمشه، خطيره يا جماعه، والله حرفيا تحفه. كفايه ان اطفالك اول ما يشوفوا حاجه زي كده مش عايزه اقول لك هتشوفي فرحه في عينيهم غريبه جدا، وهينبهروا جدا بالحاجه دي. يلا بينا نبدا ونشوف هنعمله ازاي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. محتاجه عشان البسكوت محتاجه 650 جرام من الدقيق. عشان اللي ما عندوش ميزان، ال 650 جرام طلعوا 5 كوبايات الا ربع، يعني الكوبايه الخامسه ناقصه ربعها كده تقريبا. وعندي 150 جرام من السكر البودره، طلعوا كوبايه الا ربع برضو. وعندي 400 جرام من الزبده و3 بيضات، تمام كده. وعايزه فانيليا، ماشي. ويلا هبدا بقى. وفي بوله هاجي هضيف الزبده درجه حراره الغرفه، هنزل عليها بالسكر، السكر يكون بودره، وهضربها بالمضرب. تقعدي تضربي في الزبده والسكر لحد ما القوام يبقى معاكي كريمي. هنستمر في الخفق. القوام بقى كريمي كده، هنزل بالبيض 3 بيضات والفانيليا، هضربهم شويه. بعد كده هضيف الدقيق وهضيف عليه نص باكو من البيكنج باودر. هشيل المضرب والم العجينه. بس انت بتلمي العجينه بس مش بتعجني كتير، بس طالما العجينه لمت معاكي الحمد لله اهي، ولا بتلزق ولا اي حاجه، خلاص كده. هنجيب بقى هنقسم العجينه نصين، نص ابيض ونص هنحط له كاكاو عشان ايه يدينا اللون الغامق. اهو قسمت العجينه نصين بالتساوي. هاجي على النص اللي هو ده وهنزل عليه ب3 معالق من الكاكاو الخام. هقلق كاكاو للعجينه الغامقه. انا كنت شايله، نسيت اقول لكم ان انا كنت شايله في الاول خالص 3 معالق من الدقيق على جنب. شلتهم وانا بحط الدقيق، شلتهم من الدقيق. وهاجي دلوقتي هاخد ال3 معالق اللي انا كنت شايلهم على جنب، هضيفهم للعجينه الفاتحه علشان يبقى الاتنين قوامهم واحد. فيلا هضيفهم. وبعد ما قسمت العجينه نصين، جيت على نص العجينه حطيت عليها 3 معالق من الكاكاو، ونص العجينه الابيض كنت شايله 3 معالق دقيق من الاول خالص على جنب، جبتهم وحطيتهم على العجينه اللي لونها ابيض وعجنتهم. وبعد كده هاخد العجينه اكورها كور صغننه خالص بالشكل ده. لو عندك اطفال صغيرين ممكن يساعدوكي. بصي كور صغننه خالص اهي، تعملي كل العجينه بالشكل ده اهي، تمام. بعد كده هنيجي في صينيه، هنحط اول حاجه كوره غامقه وحواليها كور فاتحه كده بالشكل ده. بعد كده هاجي في الفراغات دي احط غامق تاني، احط كور غامقه. تمام. بعد كده ارجع واحط كور فاتحه في النص في الفراغات دي. هلم البسكوته على بعضها كده، هلمها قوي على بعضها بس كده عشان تلزق كده. وبعد كده هاجي بكيس نايلون
كده اهو، واروح ايه ضغطه على البسكوته كده اهو. هشيل الكيس من عليها اهي، وبعد كده هجيب كوبايه او قطعه بسكوت. انا ما عنديش قطعه فهستخدم كوبايه، وهنزل على البسكوته كده اهو. هشيل الزيادات، طبعا مش هرميها، هعملها في الاخر مع بعضها كده في صينيه. اهي اتكونت عندي بسكوته على شكل كوره، سهله ولذيذه مفيش اي مشاكل. خلاص كده حفظتوا الطريقه زي ما علمتكم، بس هتكملي بقى الصينيه كلها بالشكل ده. على درجة حرارة الفرن تظبطيها على درجة حرارة 170، ويبقى في الرف الأوسط. تخلصي الصينية وتدخليها على طول، ما بتاخدش وقت معاكي. اهو بتعرفي انه استوى في الفرن من الجزء الابيض من البسكوته. اول ما بتلاقيها اصفرت بتطلعيها على طول. اخد بتاع من 20 ل 30 دقيقه كده، هتلاقيه اصفر معاكي. طلعيه على طول، ما تسيبهوش يتحرق. ماشي. هسيبه يبرد بقى وبعد كده هقدمه. اهو تحفه يا جماعه والله. بصوا البسكوته مقرمشه حرفيا روعه، واخده شكل كوره بجد بجد. لما تعملي لاطفالك حاجه زي كده وتفرحيهم، مش عايزه اقول لك قد ايه هيفرحوا بالحاجات الجميله دي. عايزه تاكليه كده ساده، عايزه تاكليه مع صوص شوكولاته، اي نوع صوص شوكولاته براحتك. هو اصلا مش محتاج اي حاجه، هو تحفه لوحده. يلا فرحي ولادك وقومي اعملي لهم بسكوت كاس العالم.